المشاكل عندنا الطرق و l'assainissement البيس، هذه راه حابسه في 3 سنوات، في كل مرة يعاودها مقاول. رانا نعانوا من كل الجوانب، جوانب المدرسه. ما مازال عندها عام ونص من اللي خدموا l'assainissement، normalement directement يبدوا في المشروع تاع ال tapis، مازال لحد الساعه. الحاجة الاخرى، نبدوا من الطريق هذا، طريق وطني، الى غاية الطريق تاع اللي من جهة القرابه، هذا نقولوا حي القدس، كاين واد، واد البيض، الحافة اليسرى على الواد كارثه، كارثة اوساخ، وكانها ماهيش ولايه، وكانها مش حي في وسط المدينه.